أهلا بكم أعزائي الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. من هنا من مقر أكاديمية نادي اتحاد الفتح الرياضي نستضيف ضيفا خاصا. ضيفنا اليوم هو أحد صناع الإنجاز بالنادي، هو ربان الجيل التاريخي الحائز على لقب البطولة الوحيد في تاريخ النادي. ضيفنا اليوم هو سبيشال وان وليد الركراكي. كوتش وليد، شكرا على قبول الدعوة ومرحبا بك معنا. شكرا ملي استفدتي مني باش نهضروا شويه على الكره. وليد، هذا العام الثاني على التوالي كنلاحظوا على ان الفريق كيفيق حتى لابارتي الاخرى ديال لا سيزون، شنو الاسباب؟ ولا شفنا اكثر ملي جيت سوفون دوزيام بارتي سيزون كنديروها مزيانه، كنهزوا الثقه وكنكملوا مزيان بحق ما خصناش نتحبعوا على هاد لي دو ديرنيير سيزون اللي سالينا مزيان، باسكو مره كتكذبنا. ما خصناش نساو ملي هاد العام ما درناش لا سيزون اللي كنا معولين عليها، سورتو العام اللي فات ملي سالينا كاتريام وسالينا مزيان كنا قلنا مع هاد جروب مع 2 3 4 ريكروتمون با بلوس نقدروا نشوفوا القدام. ما نشوف الكره ما تقدرش تثيق، سا ايتي تو الكونترير اللي كنا كنبغيو. مي سي بون لوسون كي فو روتونير ان شاء الله، باسكو فو با رينوفلي لي زيرور اللي درنا. واول اسباب على هادشي هو المدرب، هو انا اللي جي بري لي شوا de garder le même groupe que l'année اللي فات اللي سالا مزيان. mais on a vu qu'on s'est trompé sur beaucoup de choses, donc voilà, c'est une bonne leçon. mais ما خصناش نكونوا غير ساتيسفي من لا دوزيام بارتي دو سيزون، باسكو البطوله كتلعب من الاول العام، ماشي غير في لي 8 ولا 9 ديرني ماتش. وليد، شنو اللي كان ناقص هذا الجروب هذا باش يلعب على الالقاب هذا الموسم؟ On n'a pas été régulier. Les chiffres كيهضروا عمرنا ما درنا 2 فيكتوار كونسيكوتيف، ومهم في هذه البطوله ملي كدير لي سيري 2 فيكتوار هذه اللي كتعطيك الثقه باش تشوف القدام. وحنا هذا العام ملي ربحنا ماتش عمرنا ما قدرنا نربحوا ماتش ثاني، اما درنا التعادل اما خسرنا. دونك سي ان بروبليم اوسي مونتال. شفنا qu'on n'a pas été régulier sur le plan des résultats. Donc on a notre place. Donc est-ce que le groupe est trop jeune, est-ce que كان ambitieux بحال اللي كنا باغيين، واش قادرين على الضغط اللي كان في هذه الفرقه. يمكن ما عرفوش ملي هذا الكلوب كبر وباغي يلعب على لي بروميير بلاص. سي سا لي كيسيون اللي خصنا نجلسوا باش نشوفوا مع لي ديريجون باش ما نديروش لي ميم زيرور. كوتش وليد، لي شيفر كيقولوا على انه الفتح عندها من احسن لي لين ديال ديفونس في البطوله، مي لاطاك كاين فيه مشكل. يعني لي شيفر كيقولوا لاطاك ديال الفتح ضعيفه. شنو ممكن لك تقول لنا على هذا؟ سي دي ريزون برينسيبال، ما نكذبوش ملي، وسي دي ريزون اللي ما نكونوش نقدروا نشوفوا القدام. ملي عندك لا دوزيام ميور ديفونس ديال البطوله، ça veut dire que tactiquement في l'organisation كنا مزيانين، on était solide. ça veut dire que واخا مشى اسماندا واخا مشى خالص واخا مشى نايف اللي كنا خايفين du renouvellement, on a été quand même solide. من بعد offensivement, il faut se dire les choses, on n'a pas été au niveau. ما كناش في المستوى ديالنا باش تكون اضعف فرقه في البطوله. Ça veut dire qu'on a fait des erreurs, pas que sur le recrutement, hein, sur peut-être les joueurs de talent اللي كنا معولين عليهم باش يديروا لنا لا سيزون اللي داروا العام اللي قبل ما داروهاش. دونك هنا كنهضروا على لا ريغولاريتي. ملي كنت كنقول لك ما قدرناش نربحوا 2 ماتشات متابعين، صافي ما كانش عندنا حتى حنا اللاعبه اللي يقدروا يعاودوا دي بيرفورمانس اللي داروا العام اللي فات. يمكن لو ميساج، يمكن حتى هما مونتالمون ما قادرينش. دونك فوالا سي كتمشي في ديك لا ريفليكسيون اللي خصنا نديروا فريمون مع لي ديريجون ومع الجروب وانا مع الستاف ديالي باش نجبروا لي سوليسيون باش ما نعاودوش هذا العام، سورتو سور لو بلان اوفونسيف، باسكو كانت لا فورس ديالنا هي لو جو اوفونسيف، هي لي سيتوياسيون. وهذا العام الجمهور ديالنا كان عنده الحق يتقلق، باسكو اما في لي ديرنيي ماتش ما كناش حتى كنكريو اون اوكازيون. دونك سي ان دي بروبليم اللي كان عندنا هذا العام. كوتش وليد، هذا العام شفنا مهدي بن عبيد، شفنا انس باش، شفنا الدراري ديال الكلوب كيطلعوا ليكيب ا، وهذا كيأكد على ان الاستراتيجي ديال النادي ديال التكوين راها في الطريق الصحيح. شنو يمكن لك تقول لنا على هذا؟ وسي ان بوليتيك اللي ماشي سهله ديرها في المغرب، باسكو ما نكذبوش الكره هي لي ريزولتا، هي الارقام، وسورتو في بلادنا. سي ان بوبليك اللي كيدور، سي نورمال، سي لوجيك، كيبغي غير النتيجه هي اللي كتعطيك الحق بالنسبه لهم. مي احنا مشينا في واحد الطريق اللي لوبوزي ديال فرق اخرين.
حلينا السونتر ديالنا دابا 3 سنين جايين لعابه في هذا الوقت خصنا نصبروا خصنا نديروا لي بون زوبسيون باش هاد اللعابه ملي يطلعوا في الفرقه يجبروا الفرقه اللي كتلعب على النادي ويجبروا راحتهم. باغ اكزومبل ما كانش ساهل بن عبيد ولا الباشا هاد العام يلعبوا مع لا بريسيون اللي كانت. دونك سا فيدير ربحتي فريمون دو جوار اللي ان شاء الله بور لافونيغ ملي دازوا هاد لا ديفيكولتي سا فيدير تقدر تعول عليهم. شفنا بالامري العام اللي فات قبل كان هز ان بو سا شونس. هذا العام ما حطيتلوش باسكو كانت بزاف ضغط وباش تعول على بزاف لي جون في هذا الوقت ماشي سهل. حق ما نساوش مع هاد جوج لاعبين كان الاولاني اللي هو الفرقه اللي لعبته كان عنده 18 ودار لا بروغريسيون ديالو مشى مسلف العام وجا، وكان مروان الودني. دونك ملي كتشوف عندك 4 اللعابه ادم اللي رجع تا هو من لي بخي كان علين في ليكيب براتيكمون تيب كان عندنا 4 5 اللعابه ديال الفرقه. مي شفنا كو واخا هيدا باش تلعب على لي تيتر ماشي سهله. دونك فو فير اتونسيون ليكيليبر بين لي جون بين البروجي ديالنا و لي ريزولتا. سي سا اوسي في لا استراتيجي خصنا نشوفوا مع لي ديريجون باش نشوفوا تكون ان اكيليبر. ترو دو جون ما كيخليكش تلعب على لي تيتر وتنسى لي جون ماشي مزيانه حتى على البروجي ديالنا. دونك هادشي اللي كنفكروا باش العام اللي جاي نقدروا نديروا ان بون بالونس ان بون اكيليبر باش حتى لي جون ديالنا يبقاو يطلعوا مره ونلعبوا على الارقام. مي ولا ربحتي كل عام ان جوار ولا دو جوار ديال الفرقه جو بونس كو سي اكستراوردينير. حتى في الاوروب ماشي سهله باش يديروها. مي هو البروجي ديالنا ومعاولين عليه وكنثيقوا فيه. سي سا لا استراتيجي. خصنا غير الناس ان شاء الله يصبروا معنا ويصبروا على هاد الوليدات باش حتى هما يهزوا الثقه باش ان شاء الله نجبروا الفرقه ديالنا تكون براتيكمون 80 ولا 70% ولاد الفرقه. كوتش دائما بخصوص لا استراتيجي ولو بروجي ولينا كنشوفوا الفتح الرباطي او الفتح الرياضي هو النادي الوحيد في المغرب اللي كيصيفط اللعابه لوروب. شفنا نايف اكاد، شفنا بدر بولهرود. شنو اللي كيخلي هذا النادي ناجح في هذا الموضوع هذا؟ وتا هذه داخله في الاستراتيجي. ما نساوش بدر توا كان بدا بوتيت لي بروميي ماتش مع جمال كان دابا دخل في الفرقه. جمال السلامي انا جيت العام الاول ما كانش ساهل باش يلعب. كان عندنا الشيحاني سعدان وكل شيء هز بلاصتو. ومن بعد العام ديال التيتر سي امبوزي وهي هذه لا بروغريسيون. تا نايف اكاد تا يوسفه اللي كان جا مع جمال قبل ما كانش كيلعب بزاف معايا. ما كانش كيلعب بزاف العام الاول. الثاني بدا كيهز بلاصه. العام الثالث بان هو في بوافيستا. دونك سي استراتيجي. من بعد كاين بزاف فراقي دابا كيثيقوا فينا كيعرفوا لو برودوي ديال الفوس ملي كيمشيو لوروب باسكو ما كانش غير اللاعب كان حتى التربيه ديالو كيفاش تعلم لو بروفيسيوناليست عندنا. كيشوفوا لي زانستالاسيون كيشوفوا كيفاش كنصبروا معاهم وملي كيمشيو لهيه باغ المدربين ديالهم ديما ملي كيهضروا معنا علاش كيعرفونا كيفرحوا كيقولوا جبتونا ان فري بروفيسيونيل اللي كيعرف شنو هو البروفيسيوناليست. واخا كيتعذبوا العام الاول ديالهم حتى هما في لادابتاسيون ديالهم بالحق كيثيقوا فيهم باش العام اللي غيجيو غيلعبوا تيتولير وغيديروا بلاصتهم في الاوروب. مي سي استراتيجي باغ هذا العام لي ريزولتا على هادشي حتى هما مهمين باش كل عام الفرق يقدروا يجيو لعندهم. خصنا النتيجه باش هما يثيقوا اكثر يجيبوهم. مي جو بونس كو لافنيغ غنكونوا فرقه اللي في لافريك بزاف الفراقي ديال الاوروب كيتفرجوا فينا وكيجيو يتفرجوا في اللعابه ديالنا. كوتش وليد وصلنا لواحد لا كيستيون بيرتينونت. كلشي كيهضر على المستقبل ديال وليد الركراكي. واش يمكن لك تاكد لنا البقاء ولا الرحيل ديال وليد الركراكي من الفتح الرياضي هذا الموسم؟ اول حاجه سي نورمال كيكون لو دوت ملي لي ريزولتا ما كيكونوش. سي نورمال 5 سنين راني في الفرقه. سي بوكو اوسي بور ان انترينور. جو سي كو دابا في الاوروب اما فيرغسون ولا فينغر اللي طولوا في الفرقه ديالهم ما كاينش كلوب اخر. مي سا في بارتي اوسي دو لا استراتيجي ديال الكلوب. مشينا في واحد بروجي اللي عندنا في الكاري ديالنا وكنمشيو فيه. وانا كنمشي في البروجي ديال الكلوب. هذا ماشي البروجي ديال الوليد الركراكي. ما خصهمش يغلطوا الناس. كنمشيو في البروجي ديال الكلوب مع البروجي ديال السونتر دو فورماسيون مع البروجي ديال البيدجي ديالنا. مي عندي باقي لي عام كونطرا. كنا مشينا على 3 سنين في الاول. ملي كانوا لي ريزولتا مزيانين درنا بروجي على دو بلوك دو 3 ans. العام اللي جاي هو لو بلوك الثالث. دونك فوالا ملي لي ديريجون هما كيثيقوا فيا
بحال اللي قلت انا ولد فرقه. يمكن دوزت اكثر في لاكارير ديالي، اكثر في الوقت دوزته في الفاتح، ما دوزتوش في اسبانيا ملي كنت لاعب، ما دوزتوش في تولوز، ما دوزتوش في ديجون، دوزته في لوفوس. دونك انا بحال اللي قلت ولد الفرقه. النهار اللي هما مرتاحين معايا وانا مرتاح معاهم، النهار هما عارفين النهار اللي غيشوفوا الوقت الى ترو دوري خصني نمشي وغيشموا ملي ما عنديش باقي ديك لاغاج دو فانك، انا معاهم. وفحال انا هما عارفين العام اللي غتكون عندي، علاش ما نكذبش على الناس، لو غيف ديالي هو نمشي لوروب. النهار اللي غتكون عندي اون اوفر ديال لوروب حتى هما ما يقدروش يوقفوني باسكو كيعرفوا لومبيسيون ديالي. دونك فوالا حنا غنزيدوا باقي لي عام، وما كنشوفش على عام ولا باقي. انا كنقول راني مع الفرقه، طونك ايزون بوزوان موا غنحطي لو ماكسيموم ديالي باش ان شاء الله الفيوس تكون احسن فرقه في المغرب وفي لافريك. وحنا معاولين ملي في لي زاني افونيغ ان شاء الله سو سرا ان غران كلوب في لافريك، باسكو في المغرب دابا وصلنا في الطريق. الناس دابا كيستناو من الفاتح تكون في لي بروميير زيكيب، تكون كتلعب الكره. هذا العام جو كومبرون كو البوبليك ما كانش فرحان، ماشي تا في لي ريزولتا ولفو ديك 4 سنين اللي كنت هنا، لاتاك بلاسي، لا بوسيسيون. وهذا العام اون سي ادابتي باسكو هذا العام سيتي ديفيسيل، اون ايتي ا دو دوا دو ديسوندر. دونك يفالي فيرمي، يفالي نجبر لاسيس ديفونسيف باش نسوي الفرقه، باسكو هذه كانت الاوليه. مي جو بونس كون ان بوبليك انتيليجون، عندنا ولاد الناس، عندنا ولاد اللي كيفهموا في الكره، اللي تا هما باغيين الارقام سي نورمال، مي كيمشيو مع لو بروجي دو كلوب. وان شاء الله اون فا لور فير بليزير على لافنيغ، سورتو العام اللي جاي ان شاء الله، باش نرجعوا دابا بعدا في المستوى ديالنا في لا بوسيسيون في لو جو، اون ايكيب دو سبيكتاكل، باش ان شاا الله نساليو كل شيء بخير ان شاء الله. كوتش وليد، نهضروا على العام الجاي، شنو هما الاهداف ديال النادي في الموسم المقبل؟ والاهداف بعدا هي نديروا احسن من هذا العام. اون بو با بعدا سور لو بلان دو جو reproposer اللي درنا هذا العام. دونك il faut corriger les petites choses mais par étape. C'est بعدا regarder vers l'avant, proposer une belle équipe qui va proposer du beau jeu. بس بعدا الجمهور ديالنا ملي يجي يتفرج بعدا يشوف الفرقه ديالها بالثقه ديالها وبالقيمه ديالها باش تلعب الكره، باش نكونوا اون ايكيب اللي كوم لي سيزون بريسيدونت اللي غيخافوا منا الفراقي وبعدا اللي غيحترموها. اخيرا كوتش وليد، شنو الرساله ديالك للجمهور ديال الفتح؟ وديما قلتها لهم، اون ا بوزوان دو، هذه خصهم يعرفوها. اون ا فريمون بوزوان دو يكونوا في لي موفي مومون حتى في لي بون مومون. هذا العام ما كانش سهل، اون افي بوزوان دو انورميمون باش يعاونوا الفرقه. مي لو بلوز امبورطون سي يثيقوا في البروجي ديال الكلوب، يصبروا مع البروجي ديال الكلوب بحال اللي صبروا 3 سنين قبل ملي تجي البطوله. لي تيتر فون فونير، ما نساوش ملي انا عارف كيهضروا على لي تيتر بالحق، ولا شفتي في ال5 سنين اللي كنت ولا في 10 سنين اللي جاو لي ديريجون، on est peut-être la deuxième équipe اللي عندها لي تيتر في المغرب ولا لا troisième. Donc ça veut dire حنا غاديين في les 3 meilleures équipes ديال المغرب. Donc on est dans la route, dans le projet. خصهم يعرفوها. Bien sûr c'est les titres, mais ولا شفنا les titres on est dans les 3 meilleures équipes. ولا شوفوا حاجه اخرى dans les 5 dernières années لعبنا الكره اما هذا العام. Donc voilà c'est الكره هذه اللي حلوه. مره tu sais pas, mais le public خصو يبقى وخصو يعاونا ويثيقوا في الكلوب وفيا ملي غنحطيو كل شيء باش ان شاء الله العام اللي جاي نكونوا في المستوى. شكرا كوتش وليد. شكرا. وبهذا نصل الى نقطه نهايه هذا اللقاء. الشكر كله للسيد وليد الركراكي، والشكر موصول لكم انتم كذلك مشاهدينا الكرام اينما كنتم. هذه تحيات يوسف الشافعي من مقر اكاديميه نادي اتحاد الفتح الرياضي. دمتم بخير والى اللقاء. شكرا.